علاش درتي في لا دوني فيها 8 اوكتي ماشي 1000. صافي فيها 64 بيت. سي با ملتيبلي با 1 علاش؟ لحقاش سانكرونيزي. سانكرونيزي ملتيبلي با. بنفس لا فريكونس. دونك تجي واحد ما كاينش واحد. ولكن انا كيعجبني لا يفو لي بيان سور. علاش هاد الواحد هو اللي غادي يجيب هاد الزوج ملتيبليكاتور. هما من قبل ما كانوش كيديروا الواحد راه ما كانش كيبدا سانكرونيزي عندهم ميم فريكونس. ولكن اون فوا جات دي ار دي ولاو كيديروا دو. ملي ولاو كيديروا دو انا وليت كندير ولا كان الملتيبليكاتور يعني الكالكيل الملتيبليكاتور. دونك خصك تخرجوا 1 يتقال 1 معنى ديالها هي سانكرونيزي. واخا نساليو هنايا ونرجعوا للينيتي باقي لينيتي كيفاش نخرجوا هذا درسات نكون عارفكم صدق. وي غنكملوا راه باقي غير وحده زد دي ار 3 يقال فريكونس انترن ديال دي دي ار 3 وي فوا 8. هنا الاف اس بي غادي دوبلا فوا 8 فوا 8. ويت ويت هادو هما القاعده. دونك الا خدينا لا فريكونس الا خدينا هنا لا فريكونس اف اس بي اف اس بي ولا هذه بحال اون هرتز مزيان تري بيان. ولا خدينا لا دوني اون نوكتي ياك دونك غتعطيني هرتز فوا اوكتي ياك. هاد الهرتز سي اون فريكونس اف تيكال 1 سور لا بيريود هاد تي هادي معروفه بالعلاقه. لا فريكونس هرتز و تي اون سكوند يعني هادي 1 سور سكوند يعني الهرتز غادي نحولها 1 سور سكوند ياك وهادي اوكتي مزيان. والميغا مين غادي تجيني الميغا؟ دونك الميغا غادي تجي من هاد لا فريكونس اللي غادي يعطيوني من هاد لا كونتيتي اللي غادي نديرها. إلا لقيت 1000 صافي دير ميغا. إلا لقينا 1000 دونك هنا غادي تجينا الميغا لحقاش هادي 1 هرتز هادي اون نوكتي. الميغا غادي تجي من لو كالكيل ديال لا فيتاس 300 ميغا هرتز. وي ميغا تجي من هنا لحقاش الميغا هرتز لا فيتاس ما كيعطيوهاش قلب ميغا هرتز ما يمكنش. دونك لا فيتاس ديال الميموار ولا ديال الاف اس بي مثلا كنقولوا 333 ميغا هرتز. دونك هنا تكون بالميغا دونك غادي تزاد هاد الميغا. دونك سا فا دوني ميغا اوكتي بار سكوند ديال لونيتي. Donc le débit, donc بدينا من هنا donc sera en mégaoctets par seconde. Mégaoctets par seconde. Donc là FSB 3 8. هذيك 8 c'est en octet. هذه en mégahertz. Mégahertz يعني الميجا غادي تبقى وتولي 1 sur seconde. ميغا اوكتي دونك الميغا تسقى مع الوقت ميغا اوكتي بار سكوند. ديال اليونيتي ديال الديبي. ولكن في الانترنت ما كيديروش اون اوكتي. في الانترنت الديبي كيحسبوهم ميغا بيت بار سكوند. كيديفيزيش بار ويت. اللي بغا يعرف الديبي الحقيقي ديالو اللي عنده يديفيزي بار ويت باش يشوف شحال كياخد من اوكتي. هذيك هي لا فري فيتاس. ما هذيك لا فيتاس اللي كيعطيوكم هي ديال الكوميرسياليزاسيون. انا عندي 10 ميغا انت ما عندكش 10 ميغا يلاه عندك 1.1 يلاه عندك 1.1 ولا 1.0 ميغا اوكتي بار سكوند. دونك اللي عندهم 10 ما عندهمش 10 هذه قسم 10 على 8 تقسم 10 على 8 لا تعطيه 1.1 يعني يلاه عندك ما عرفتش ولا انت صراحه كدير وي كيقول لك علاش كدوز يعني ما عطيش دوز. ما عطيش دوز راه ديفيزيها بار ويت ديما ديفيزي بار ويت اي ديفيزي ديفيزي بار ويت هذا هو لحقاش لي دوني اللي كتيليشارجي انت باش كتيليشارجي الميغا كيعطيكم ميغا اوكتي بار سكوند.
C'est bien. Donc c'est oméga octet. نحدد فوالا دونك غادي نحاولوا هاد القاعده دونك هما ما باش غادي نعاود هنا الفورمولا اف سي بي ملتي بار 8 ايكال فوالا هنا لا دوني اللي خديناها كانت اون بيت قسمناها على 8 واش رجعت اوكتي دونك هاني خديت هنا اوكتي صافي دونك هاد لي 8 اوكتي مي زيرو اوكتي هاد لا فريكونس اف اس بي اللي زيرو او ميجا هرتز هكا ميجا هرتز ميجا ماشي هرتز ماشي الاساس هو الهرتز ولكن لي فريكونس كلهم اوميجا هرتز الناس صلاح سي رابيد لا ميمور الي رابيد وي ميجا هرتز اصلا اللي كانت في الاس دي رام الاولى كاع كانت 100 ميجا هرتز هي القليله وكانت 130 دونك كانوا دو غام 100 ميجا هرتز دونك هي ميجا هرتز والثانيه لا غام اللي جات من بعدها اس دي رام هي 133 ميجا هرتز هذا هو اللي كان من بعد عاد يجيو دي دي ار ان جينيراسيون ديال انترن ديال 200 ميجا هرتز غادي يدوبل هادو و 266 ميجا هرتز دونك سي او ميجا هرتز دونك هادي بالميجا هرتز هادي بلوكتي هاد الميجا هرتز اللي هي لا فريكونس تيكال 1 سور لا بيريود 1 سور تي و تي اون سكوند دونك 1 سور سكوند دونك هاد الميجا غادي تبقى الام و 1 سور سكوند غادي نحولها دونك هادي الهرتز الا زدت الام غادي تزيد حتى هنا الام دونك الام بقات فوا 1 نبقى نحيد 1 سور سكوند ميجا اوكتي غادي تقرا ميجا اوكتي بار سكوند بار سكوند دونك هذا هو اللي نمشي ميزور ديال لو ديبي دونك دابا عندنا جميع القواعد باش نكالكيلو ليكزارسيس اللي عندنا ندوزو ليكزارسيس ولا ليكزارسيس دونك قلنا لو ديبي هو لا بوند باسونت هو دونك عنده شي ثلاثه ديال السميات ياك قلنا سميتو لو ديبي لا بوند باسونت شنو اخر لو طو دو ترانسفير عقلوا لا طو دو ترانسفير est égal bande passante est égal des هادو ثلاثة ديال السميات كيعنيو نفس الشيء لو طو دو ترانسفير سي لا بوند باسونت سي لو ديبي صافي عندهم نفس لونيتي دو ميزير نفس المعنى نفس الانفورماسيون نفس الشيء كيتقال ثلاثة ديال الكلمات الثانية اللي قال كالكولي لا بوند باسونت راهي قال كالكولي الديبي اللي قال كالكولي لو طو دو ترانسفير راهي قال كالكولي لو ديبي دونك هنا كاتبين هاد لا بوند باسونت قالك les échanges étaient faits sur un bus de 64 bits la bande passante se calcule en multipliant la fréquence par 8 64 bits كاتبينها est à 8 octets ainsi l'appellation DDR400 est tout à fait équivalente à PC 3200 avec 3200 هو le début هنا في l'exemple le 3200 fait référence à la bande passante يعني le début alors que 400 faisant allusion à la fréquence de la RAM يعني la vitesse interne ديال la RAM là ديال 400 donc غادي ناخذوا le premier exemple 133 ميجا هرتز كاين ديفيرونت فريكونس ديال لا رام بوحدها وي والفريكونس ديال لا كارت مير بوحدها والديبي اكالكولي اون فونكسيون ديال هاد الديبي تقدر يعطيك وحده كوني وحده انكوني مثلا يقدر يعطيك الفريكونس ديال لا رام وما يعطيكش الاف اس بي يقول لك كالكولي الاف اس بي وكالكولي لي ديبي على بونت باسون دونك دايما كيعطيك غير وحده اللي كوني والاخرين كلهم انكوني انت خصك تعرف الملتيبليكاتور الملتيبليير هاد الان علاش درت انا ان اكسبري ولا 2 ولا 4 ولا 8 Ne mélangez pas le 8 مع le 8. Le 8 هي la donnée ou le bus de données. Le bus de données qui peut lire une période, une mémoire. كتقرا في une période هاد التاد كتقرا واحد لا دوني دو 64 بيت هذا هو الاصل. صافي فهمنا؟
دونك علاش كنكالكيلي الديبي؟ لان هو الديبي هو اللي كاين في لي باريت ميموار، هو اللي مكتوب في باريت ميموار. كتلقى الديبي ديالها وما كتعرفش انت، كتجي كتلقى واحد لاكارت فيها الاف اس بي وبارفوا كيعطيوك لا فيتاس انترن ديال الباريت ميموار. دونك خصني هاد الباريطه ما نركبها في لاكارت مير حتى تكون كومباتيبل معاها، يعني نو ديباس با لا فريكونس ديال لاكارت مير. ولكن دابا خصك تفسر لنا فاش كنت غادي نشرح، غادي نديرو لي زيكزامبل هنا هما اللي غادي يبينو. كومباتيبل معاها. كومباتيبل هنا غادي تجي شنو هي كومباتيبل، هو كومباتيبل هنا خصها باش تخدم. حنا الا عطيتينا لاباريت غنهزوها نركبوها معاها. هاي واش كومباتيبل ولا ماشي كومباتيبل. حنا الكالكيل كنديروه علاه باش تعرف واش كومباتيبل ولا ماشي كومباتيبل. فوالا. واش فهمت؟ لو كالكيل اون لي في بور سافوار اسكو سيت باريت ميموار تخدم ولا ما تخدمش هاد لاكارت. كاع المعنى ديال كومباتيبل. الا ما درتش هاد الكالكيل ما تعرفش غادي تجي تركب. دونك لي جون اللي عارفين هاد الكالكيل هما اللي غادي يعرفوا واش تخدم له ولا لا قبل ما يشريها. يقولوا لنا ما تشريش هذيك، ها واش خصك تشري؟ ها اللي غادي تخدم لك، ها اللي ما غاديش تخدم لك. فهمنا؟ اون فونكسيون دو ديبي و اف اس بي. فوالا دونك نديرو ليكزارسيس عاد ونشوفو لو ريزولتا فينا على فان. دونك ليكزارسيس الاول، دونك ليكزارسيس 1 فيه كيعطينا لا فريكونس اف اس بي، وهنا تكرموا علينا عطاونا حتى لا فريكونس انترن دو لا رام اللي هي 3000. ولكن ما عطاوناش. هنا عطاونا بلي دي دي ار 1 الاولى سي دي دي ار 1 ياك وي. دي دي ار 1. دونك لا بروميير راه دي دي ار 1. دونك شحال الملتيبليكاتور ديالها؟ دي دي ار 266 ماشي دي دي ار 1. وهذيك 266 راه فيتاس انترن، هذيك لا نوطاسيون اللي تلقاو دي دي ار 266 كتعني لا فيتاس انترن ديال الميموار، ديال لا ميموار. ها هو الاف اس بي هو عطينا الدليل هو 133 وهي عندها 266، يعني هذيك راه فيتاس ديال الميموار والاخر راه فيتاس الاف اس بي، دونك سون ديفيرون. دونك خرجوا لنا ليكزارسيس. فيتاس انترن هذيك ديال لا ميموار ميموار. ديال باريت ميموار. اف اس بي عندنا سيدي 133 ميجا هرتز لا فريكونس، وعطينا الفريكونس ديال دي دي ار اف ديالها ايتيكال 266 ميجا هرتز. هادو هما لي دوني اللي عطينا. وحنا لو سد هرسوا راسنا هرتز كالكيليو لو ديبي 133 دي دي ار 233 167 ميجا دي ار 2 كتصحوا السريات. لا ما كنصح لكم لي لونسي هنا فيه خطأ في الاف اس بي. الرابعة كاطريان كاطريان بداو تصحوا كاطريانا نديرو 133 بلاص 266 ديرو 133 بلاص 333 166 28 7 fois 1 هذه هي هذه 200 ولي 400 سي 200 ياك أستاذ. DDR 3 800 133
3, 1066. 166. 3, 1931. 200.